قبل ما نبداو ما تنساش تدخل القناة، راه غتلقى فيديوهات طويلة كنشرحوا فيها الدروس بطرق مبسطة، وكذلك ما تنساش تدخل قائمة الفيديوهات القصيرة، راه غتلقى كل فيديو فيه سؤال واحد جاوبنا عليه في وقت ما تيتعداش 2 دقائق. دير j'aime، commenter، وصيفط الفيديو لصاحبك، راه غتدير فيه خير كبير بزاف. مرحبا بكم اعزائي المشاهدين في هذا الفيديو الجديد على قناتكم Extra Maths. هذا الفيديو ان شاء الله هو الفيديو رقم 4 فيما يخص درس équation d'une droite. هذا الدرس هذا اللي هو يعتبر من احد دروس الدورة الثانية ديال السنة الثالثة اعدادي، وهذا الدرس هذا ان شاء الله غادي يكون متواجد في الفرض الثاني ديال الدورة الثانية اللي ما بقى ليه والو ان شاء الله، ثم كذلك غيكون عليه تمرين كامل في الامتحان الموحد الجهوي. إذا نبدأ على بركة الله هذه الحصة الرابعة، وللإشارة فقط يكفيك عزيزي المشاهد تدخل القناة ديالنا Extra Maths على اليوتيوب، وغادي تلقى إن شاء الله فيديوهات طويلة من 9 دقائق، 10 دقائق حتى 20 دقيقة لكل فيديو، فيديوهات تلخص هذا الدرس هذا، وكذلك الدرس ديال le repère او لا le repère dans le plan. هذا الدرس هذا درنا فيه لحد الان 3 ديال الفيديوهات. الفيديو الاول شفنا فيه كيف شنو هي une équation d'une droite، وكذلك في الفيديو الثاني شفنا كيفاش تنعرفوا واحد le point واش تنتمي ل une droite او لا لا، وكذلك في الفيديو الثالث شفنا كيفاش نرسموا une droite. دابا في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش نحددوا l'équation réduite d'une droite à partir de deux points. نبداو على بركة الله. السؤال اللي غادي نطرحوه في البداية هو كيفاش غادي نديرو هاد المهمة هادي، يعني كيفاش غنلقاو l'équation réduite ديال D. للإجابة عن هذا السؤال يكفي أننا نعرفوا أن l'équation réduite تكتب على هذا الشكل، بحيث أن M و P هما أعداد حقيقية، وكذلك Y و X هما les coordonnées ديال les points اللي كيدوز منهم هاد la droite. Donc باش نحددو هاد l'équation هادي يكفي أنني نعرف شحال كتساوي M، وهذا غنستعملو فيه ال formule de coefficient directeur. ثم من بعد ما نحددو M جا الدور على اننا نحددو شحال تتساوي P باستعمال احد نقاط هذا المستقيم. اذا هذه هي la propriété ديالنا. La propriété الاولى غنشوفو فيها كيفاش كنحسبو le coefficient directeur de la droite M. يلا الا كانت عندنا la droite عندها l'équation ديالها بحال هكا، بحيث كدوز من النقطة الاولى اللي هي A، وكدوز من النقطة B اللي les coordonnées ديالها هما x B و y B. يعني هنا في هذه المرحلة ضروري يعطيونا جوج ديال النقاط اللي كدوز منهم la droite، بحيث هاد جوج ديال النقاط ما يكونش عندهم نفس l'abscisse. اش كتعني انه ما يكونش عندهم نفس l'abscisse؟ يعني ما تكونش la droite ديالي verticale، يعني الا كان هذا هو le repère la droite ديالي ما تكونش verticale بحال هكا، يعني ما تكونش عموديه على l'axe des abscisses، لانه كما كنعرفوا les points ديال هاد la droite هادي، مثلا الا خدينا هاد النقطة A وهاد النقطة B، l'abscisse ديال النقطة B A هو هاد العدد، ثم l'abscisse ديال النقطة B هو نفس العدد. حنا ما بغيناش هاد المستقيم هذا اللي بالاحمر الطبيعة ديالو، لانه l'équation ديال هذا المستقيم معروفة تتكتب على شكل x تساوي واحد العدد مثلا x A. حنا l'équation la droite ديالنا تكون عندها l'équation بهذا الشكل هذا وما تكونش بهذا الشكل هذا. يلا القاعدة ديالنا تتقول ان M le coefficient directeur كيساوي الفرق ديال les ordonnées مقسوم على الفرق ديال les abscisses. واضح؟ هاد العلاقة هذه هي اللي كتمكننا اننا نحسبوا le coefficient directeur، والشرط ديال x A يخالف x B باش ما يكونش عندنا هنايا في المقام zéro، حيت الا عندنا الا كانوا كيتساووا المقام غيخرج لنا صفر، donc غادي تخرج لنا M هي شي عدد. شي عدد على صفر، وهذا ما يمكنش نحسبوه. متفقين؟ Alors ضروري هذا الشرط هذا يكون محقق. في هذه الحالة هذه m كتساوي هذا التعبير هذا. ملي donc هنا قلنا la formule est valable فقط الا كان x A يخالف x B. ندوزو دابا l'exemple. قال لنا هنايا déterminer l'équation réduite de la droite AB avec les coordonnées ديال A هما 0 4 و les coordonnées ديال B هما moins 2 0. Donc غادي نبداو كما قلنا في la propriété اننا نحسبوا m. Le calcul de m هو اول حاجة غنديروها. m تتساوي لينا الفرق ديال les ordonnées على الفرق ديال les abscisses، تساوي 0. هاد 0 هذا هو x، هو y B ناقص y A اللي هو 4، ثم في المقام غنديرو x B ناقص x A بهذا الشكل هذا. Donc 0 ناقص 4 هي moins 4، moins 2 moins 0 égale moins 2، donc égale à 2. هي m كتساوي لينا 2. تنمشيو نحطوها في l'équation ديالنا. Donc AB تتكتب بحال هذا الشكل هذا، y تساوي 2 x زائد p. بقات لينا p. هاد p هذا كيفاش غنحسبوه؟ غنحسبوه en utilisant le point A مثلا. يلا، الى عوضنا هنايا y A، علاش غادي نستعملو ما استعملناه في الحصة الثانية او الفيديو الثاني في هذا الفيديو هذا، يعني انه اذا كانت واحد النقطة تنتمي la droite فانه يمكن لنا نعوضوا les coordonnées ديال هذه النقطة هذه وتبقى لينا تساوي في المعادله. يلا، بهذا الشكل هذا. Donc نعوضوا y A هو شحال؟ y A هو 4 و x A نعوضوه ب zéro و m راه حسبناه هو هاد اثنان. Alors بهذه الطريقة هذه من خلال ما تنعوضو تتشيط لينا p هي فقط العدد الغير المعروف. هنايا كتطلع لينا هاد l'équation، c'est une équation du premier degré avec une seule inconnue اللي هو p. جوج في صفر هي صفر، تتبقى لينا p تساوي 4. تنمشيو نعوضوه في l'équation ديالنا. Donc l'équation ديال AB تتكتب بهذا الشكل هذا، وكنكونوا جاوبنا على السؤال بسهوله. ندوزو دابا la vérification. هاد la vérification هادي ضرورية باش نشوفوا ياك ما نكونوا غلطنا في شي حاجة في شي مرحلة هنايا، لانه هاد العمليات مثلا كاينين من التلاميذ اللي ما يقدرش يحسب لك 0 ناقص 4، يعني او لا بعض المرات تتلقى مثلا شي عملية ناقص 3 مثلا ناقص جوج، كاين اللي تيدير لك شي تساوي شي حاجة اخرى من غير ناقص 5. Donc يقدر تلقى l'équation réduite وتيسحاب لك راسك راك جاوبتي مزيان، ولكن في الحقيقة راه هي غلطه. وباش تاكد من الاجوبة ديالك اللهم دير la vérification، ممكن ديرها غير في الوساخ بلا ما ديرها على ورقة التحرير. La vérification كنستعملوا فيها النقطة الثانيه. الا استعملنا مثلا النقطة هنايا باش نحسبوا P، ديك النقطة B غنستعملوها باش نديروا la vérification. يلا تنفيريفيو، يعني كنعوضوا x B في l'équation ديالنا وتنشوفوا واش غنلقاو y B. يلا، الا عوضنا ب x B هنايا، اثنان في ناقص اثنان هي ناقص 4، ناقص 4 زائد 4 راه هي صفر، وبالضبط هو هذا الصفر l'ordonnée ديال B. Donc لقينا الجواب ديالنا صحيح. وكنصيحه فقط، دائما من الافضل ندير la vérification avec le second point باش نضمن الاجابة ديالي. كما قلنا راه ممكن بعض المرات يسحاب ليا واش جاوبت مزيان، ولكن راه ارتكبت شي خطا سواء في الاشارة سواء في العمليات ديال les nombres relatifs بيناتهم. بعض المرات كنتسرع وما تنكتبش الجواب الصحيح. ندوزو دابا un exercice d'application. عزيزي المشاهد، يمكن لك دابا توقف الفيديو هنايا وتحاول مع هاد l'exercice في الوساخ، من بعد رجع للتصحيح ديال هاد التمرين هذا. يلا، déterminer l'équation réduite ديال AB في الحالات التاليه. الحالة الاولى هي هذه والحالة الثانية هي هذه. في الحالة الاولى AB كدوز من جوج النقاط اللي هما A و B ذات الاحداثيات 1 3 et B ذات الاحداثيات ناقص 2 5. هي باش غنبداو بها وغادي نحسبوا اول شيء هو m، le coefficient directeur، en utilisant ديك القاعدة اللي استعملنا اللي هي m كتساوي الفرق ديال les ordonnées ناقص على الفرق ديال les abscisses. يلا، y B هو 5 ناقص y A اللي هو 3، يعني 5 ناقص 3 sur x B هو ناقص جوج. ثم ناقص 1 بهذا الشكل هذا، تساوي 5 ناقص 3 تساوي 2 على ناقص 2 ناقص 1 هي ناقص 3 بهذا الشكل هذا. donc تساوي ناقص 2 على 3. احنا ضمننا بعدا M واحد نصف الجواب ضمناه، بقى لينا فقط P، غنستعملو فيها النقطة A. بما أن النقطة A تنتمي إلى la droite D، donc يمكن لينا نعوضو ب les coordonnées ديال A بكل سهولة ونلقاو المعادلة صحيحة بهذا الشكل هذا. احنا عوضنا، ثم y A غادي نعوضوه ب3 ديالنا تساوي، ونمشيو نعوضو كذلك x A اللي هو 1. هادشي اللي درنا في هذا السطر هذا. يلا نحسبو دابا. هنا عندنا équation du premier degré avec une seule inconnue اللي هي P. المطلوب هو نلقاو هاد P شحال تيساوي. ناقص 2 على 3 في 1 هي ناقص 2 على 3، وندوزوها لهاد جي غتلقاو 3 زائد 2 على 3 تساوي P. donc الا بغينا نحسبوا هاد العمليه يكفي اننا نديرو توحيد المقام. المقام الموحد هو 3، يعني غنضربو 3 في 3 هي 9 على 3 زائد 2 على 3، 9 زائد 2 هي 11، donc P تساوي 11 على 3. alors l'équation ديال la droite AB تتعطى بهذا الشكل هذا. حنا سالينا دابا السؤال الاول، ندوزو دابا للسؤال الثاني او الحاله الثانيه اللي فيها A. اولا قبل ما ندوزو ضروري نديرو، ماشي ضروري انما في الحقيقه من الافضل نديرو la vérification بالنقطه الثانيه كما قلنا قبيله. هنا لقيناها صحيحه، donc الجواب ديالنا صحيح. ندوزو دابا للحاله الثانيه اللي فيها A ذات الاحداثيات ناقص 3 4 و B ذات الاحداثيات 2 ناقص 1. نبداو دائما بحساب le coefficient M، le coefficient directeur de la droite. يلا M تساوي الفرق ديال les ordonnées على الفرق ديال les abscisses. y B هو ناقص 1، ثم y A هو 4، يعني ناقص 1 ناقص 4، ثم x B هي ناقص 1 ناقص 4 على x B اللي هو 2 ناقص 3. نردو البال هنايا لهاد سميتو. اغلب التلاميذ هنايا في المقام عوض يكتب لي هاد العباره اللي كتبت انايا، اغلب التلاميذ تيكتب 2 ناقص، ملي تيبغي يكتب l'abscisse ديال A تيكتب غير 3 بوحده، وهذا خطا. خاصنا نديرو ناقص ديال القاعده ثم ناقص ديال l'abscisse، هاد ناقص هذا ما ننساهش، ثم كذلك عندي ناقص ديال القاعده، جوج النواقص باش تخرج لنا ان ناقص او لا جوج ناقص ناقص راه هي جوج زائد 3، باش نلقاو ناقص 5 في الاخر على 5 اللي هي ناقص 1. دابا حسبنا، من بعد ما حسبنا le coefficient M ندوزو ال P. غندوزو نحسبو P باستعمال النقطة A او النقطة B اللي بغينا، اللي غتجينا في الحساب. مثلا هنا اختاريت انا نحسبها باستعمال النقطة A، donc نقدر نعوض les coordonnées ديال A في المعادلة ديالي بهذا الشكل هذا. donc y A غنعوضو ب4 و x A غنعوضو بناقص 3. هذه كذلك équation du premier degré avec une seule inconnue، نقدر نحلها بكل بساطة. ناقص 1 في ناقص 3 هي 3، donc 4 تساوي 3 زائد P. alors هنايا P تساوي هي 4 ناقص 3 تساوي 1، لقينا في P لقينا فيها 1 بهذا الشكل هذا. alors l'équation ديالي هي D y تساوي شحال لقينا في M؟ لقينا فيها ناقص 1، يعني ناقص x زائد 1 اللي هي P بهذا الشكل هذا. وكذلك اخر خطوه هي la vérification. la vérification كنديروها فقط باش نضمنوا الجواب ديالنا، وممكن فقط نديروها في الوثائق بلا ما نديروها على ورقه التحرير. la vérification كنستعملوا فيها النقطه الثانيه باش نضمنوا الجواب ديالنا كما قلت. وهكا نكونوا سالينا الفيديو ديال اليوم، الى فيديو قادم ان شاء.